في فجر 26 من أغسطس من عام 2021 كانت الأمور تبدو طبيعية جدا عند منفذ شحن محافظة المخرى الحدودي والرابط بين سلطنة عمان واليمن، حتى دخل طالب جامعي يمني حاملا بعض كراساته وأوراقه الجامعية قبل أن يتقدم بجواز سفره لعناصر حرس الحدود لدخول اليمن وزيارة أهله وعائلته خلال إجازته من جامعته بسلطنة عمان. لكن التوتر والقلق بدأ يسيطر على الطالب فجأة حين طلب منه موظف الجوازات الانتظار قليلا. أقل من دقيقة وكانت قوة أمنية خاصة تتبع قوات الشرعية في اليمن تحاصر الطالب وتطلب منه الاستسلام من دون مقاومة. المشهد الذي كان مفاجئا ومدهشا لبقية المسافرين لم يكن كذلك لا للطالب الجامعي ولا لقوات الأمن وحرس الحدود، فهذا الجامعي المتنكر ما هو إلا أكبر المطلوبين باليمن وأحد أهم المرجعيات ذات الفكر الشيعي الإيراني، وما زيارته بعد جولة تمويه انطلقت من إيران نحو سوريا ثم لبنان وصولا لعمان، إلا بهدف الوصول إلى صنعاء الخاضعة لسيطرة الميليشيات الحوثية. لكنه لم يكن يعلم أن أحدا من قيادات الحوثيين كان بانتظاره، وأن سبب وجوده الحقيقي خطة استخباراتية وضعت لاستدراجه والقبض على من يمكن أن نطلق عليه لقب خميني صنعاء أو ملال اليمن أو عراب الملالي، لكن اسمه يبقى أشهر من كل ألقابه: حسن العماد، المطلوب رقم 1 في كل اليمن ولقوات التحالف الداعمة للشرعية. فمن هو وكيف استطاع أن يصبح رجل الخميني باليمن وصلة وسط طهران بالحوثيين وزعيم شبكة تهريب الأسلحة الإيرانية إلى اليمن بعد أن حاز هذا القيادي الحوثي على ثقة مطلقة من قيادات الحرس الثوري الإيراني؟ ابن البسيج البار. يبدو أن النظر إلى حسن العماد كأحد أخطر رجال إيران باليمن لا يتأتى فقط من كونه أحد أبرز القيادات العقائدية لميليشيا الحوثي أو لكونه مرجعية 12 شيعية بارزة لجميع الحوثيين، بل لكون العلاقة التي تربطه بطهران أكثر من سياسية، إذ إنه أحد أقرب الشخصيات اليمنية لقلب المرشد الإيراني علي خامنائي، فهو متزوج من مواطنة إيرانية ويمتلك منزلا في طهران، كما أنه نجل يحيى العماد أحد أهم رجال المرجعيات الدينية التي نشأت في إيران وأبرز مؤسسي ميليشيا الحوثي والمشروع الإيراني في اليمن. فبالعودة إلى فترة التسعينيات يظهر جليا تأثر عائلة العماد بالفكر الملالي، حيث انتقل حسن وأشقاؤه إلى إيران للعيش مع والدهم بمدينة قم ضمن مشروع ابتعاث إيراني تكلفت به السفارة الإيرانية في صنعاء، ليتلقى حسن العماد وإخوته التعاليم العقائدية في المدارس والحوزات الإيرانية لتأهيلهم لتبني المذهب الإيراني في اليمن والدعوة له. وما أن تخرج حسن من المدرسة الثانوية حتى توجه على الفور للالتحاق بالحرس الثوري الإيراني لتلقي تدريبات مكثفة على استخدام الأسلحة، فبات خلال فترة قصيرة ابن البسيج البار ومؤتمرا بأمرهم. ومع نشوب حروب صعدة بين الحكومة اليمنية حينها والمتمردين الحوثيين بداية من عام 2004، بدأ عمل حسن وإخوته مع الحوزات العلمية والمراقد الشيعية ووسائل الإعلام الفارسية بهدف جمع الأموال اللازمة لتمويل الميليشيات الحوثية، قبل أن يصبح حسن خلال فترة قصيرة مسؤولا عن التنسيق مع لجنة خاصة أسستها طهران لدعم الحوثي من خلال كوادر الحوزات الطائفية وطلابها اليمنيين، إذ كان يتم التصديق على تمويل اللجنة اللازم من البرلمان الإيراني. تفاني حسن العماد بخدمة الحرس الثوري
وتمكنه من جمع مبالغ ضخمة لتمويل ميليشيات الحوثي مع ابتكار أساليب لتهريب السلاح من إيران إلى اليمن جعل من نجم الشاب يسطع بشكل تصاعدي، حتى بات المسؤول المباشر عن المنظمات والجمعيات الحوثية التي تعمل على تنفيذ الأجندة الإيرانية على الأراضي اليمنية، ومن بينها مؤسسة العلم والعمل وتنظيم مستقبل العدالة. ومع حلول عام 2006 اشترك العماد في تمويل والإشراف على خلية حوثية عملت على التخطيط لاغتيال الرئيس اليمني الراحل علي عبد الله صالح. خميني صنعاء وإخوته. في عام 2011 عاد حسن العماد إلى اليمن بصفته قياديا حوثيا بارزا، وظل يتنقل بين صنعاء وطهران حتى عام 2015 بعد الإعلان عن عاصفة الحزم، حيث عمل ضابط ارتباط رفيع بين إيران والحوثيين، وبات يقوم بمهام تشبه مهام المفوض السامي للخميني في صنعاء وكل مناطق سيطرة الحوثيين، قبل أن يفر إلى طهران في عام 2016 عن طريق طائرة الأمم المتحدة. ورغم محاولته تجنب الظهور الإعلامي لسنين، ظهر حسن العماد في عام 2020 في مناسبة أكدت قربه الشديد من خامنائي، حين كرمه حسين سلامي قائد الحرس الثوري الإيراني في مؤتمر مجاهدون في الغربة الذي يقام في طهران لتكريم التنظيمات والشخصيات التي تدعم الحرس الثوري وتعمل تحت إشرافه خارج إيران. ورغم الإيقاع بحسن العماد الشهير بخميني صنعاء، إلا أن إخوته ما زالوا أيضا على رأس عملهم بين أبرز رجال الحرس الثوري الإيراني ضمن قيادات الحوثيين، حيث يشغل شقيقه علي العماد منصب رئيس الجهاز المركزي للرقابة والمحاسبة التابع للحوثي، كما عين الحوثيون أخيه الآخر أحمد العماد رئيسا لفريق التواصل الخارجي، فيما يعد شقيقه عصام العماد مرجعية للمذهب الشيعي الاثنى عشري في اليمن، بينما يرأس أخيه محمد العماد مجلس إدارة شبكة الهوية الإعلامية الموالية للحوثيين. وأنت برأيك، هل إسقاط قادة الحوثيين يقرب انتهاء الحرب في اليمن؟ أم أن قادة الحوثيين ليسوا إلا بيادق إيرانيين يمكن استبدالهم بسهولة لاستمرار القتال؟